Bonjour, je m'appelle Dina et je vous présente mes tableaux. Ça, c'est le tableau de Lady Bob et Shower et il est ma meilleure tableau. Et ça, deux fleurs. Et ça, anniversaire. Ça, c'est jardin. J'ai aussi une petite jardin. Ça, aussi le jardin. Et ça, jardin. Tableau avec les couleurs l'huile et ça pour les fleurs et jardin et ça encore. Au revoir. المرحلة العمرية من سن 3 ل 7 سنوات من أهم المراحل لتنمية مهارات وقدرات الطفل ورفع مستوى ذكائه، وعشان أنمي مهارات طفلي لازم أخليه في المكان المناسب ومتخصص يقدر يكتشف قدراته ومواهبه. كمان زي الورد بالظبط، علشان ينمو ويزدهر لازم أزرعه في بيئة مناسبة بيه عشان يكبر أكتر، لأن أثبتت الدراسات كلها إن العوامل البيئية أهم بكتير من العوامل الوراثية، وإن مش لازم الطفل يكون عبقري عشان يكون مبدع، يعني كلنا أطفالنا هيكونوا مبدعين. كمان ست الكل ماريا منصوري قالت إن الطفل بيعتمد على حواسه من خلال تواصله مع العالم والاكتشاف بدل من التعلم السطحي، وإن التعلم في السنوات الأولى ده هيبقى معاه طول الحياة. Thank you.